السلام عليكم. اليوم في هذه الحلقة غادي نهضر لكم على 6 ديال لي زابليكاسيون. غادي تكون وحده ديال التصاور 3D، وحده ديال كيفاش تاخد دي لايك في انستغرام، وحده كيفاش ديزانستالي بحال لي زابليكاسيون اللي تيكونوا في التليفون، مثلا بحال هاد شات اون. هذا باش ديزانستالي اللي ما يمكنلكش ديزانستاليهم بطريقه عاديه. وغادي يكون واحد ابليكاسيون غادي تكون كتعطيك فون ديكران بحال هادي اللي داير انا، يكونوا دي فون ديكران زوينين. وحده باش تعرف واش الشارجور اللي كديرو كيعطيك القوه ديال الشحن، وغادي نتعرفوا على هادشي. وغادي تكون واحد اللعبه اللي هي مسليه. اذا نبداو باول تطبيق اللي هو فوي. هذا التطبيق غادي نديرو باش يخدم، غادي نديرو شوازي فوغي مثلا هنايا. غادي يعطيونا هنايا مثلا غادي تهدب كيمكنك باش دير 3D. هنايا غادي بحال كتبرك على ايقونه ديال الكاميرا وكتحاز شويه بحال هكا وصافي. نوريكم انا غير النسخه بحال هكا، كنتسناو يكمل. هنا فاش كيكمل انت كتولي تحكم به مثلا على حسب كيفاش كدور التليفون، التصويره كدور. هنا مثلا عطينا هادي نشوفو كدور التصويره مع كيما كدور التليفون. للاسف ما غاديش تشوفوا دابا انا كندور التليفون. هنا عاوتاني هاد التصويره هي ديال الشركه نيت اللي خرجت التطبيق. كما كتشوفوا التصويره كدور على حسب كيفاش كدور التليفون. هذا هو التطبيق الاول. يكون عجبكم. هنا 1000 لايك، هو عباره عن تطبيق تبادل اللايكات. كتبقى تدير نتا لي لايك الدراري والدريات، ومثلا هنا كيبدا يخرجوك تصاور. في الاول غادي يعطيوك تكونيكتا بالكونت انستغرام ديالك، غادي ديرو غادي يبداو يخرجولك تصاور. مثلا كتبرك على لايك بليس 1 وكتربح نقطه. كما شفتوا هنا غادي يكونوا النقاط مثلا 33. غادي نتسناو شويه غادي تولي 34. كتبقى كتجمع سهله جدا. كتبقى غير تتبرك. للاسف تيكونوا هناك بعض التصاور اللي اباحيه وكاين تصاور اللي محترمين. غادي نحبس الفيديو حتى نكمل ولا قريب ماشي مشكل. قلنا لما نكمل 50. فاش كتكمل كتكليكي على جهه لايك كاينه لتحت، وكتسنى التصاور كيطلعوا التصاور اللي داير انت في انستغرام. مثلا هاد التصويره مثلا هاد التصويره كنكليكيو على نيكست، وهنا تربح 25 لايك ب 50 نقطة. كليكيو عليها كتبرك اوكي. كما كنلاحظوا هنا 79 لايك. المهم كنتسناو شويه كيبداو يجيو لي لايك بالزربه. مثلا هنايا هو لي لايك كيطلعوا، هما لي لايك اخرى.
وهكا كيبقى لي لايك يتزادو. التطبيق الثالث هو كيفاش ديزانستالي لي زابليكاسيون اللي تيكونوا عندك من مع التليفون، واخا كتفورماطي التليفون ما كيديزانستالاوش. اذا هذا هو التطبيق. كنقلبوا على لابليكاسيون اللي باغي نحيدو، ne pas me rappeler. مثلا هاد شيت اون كنكليكيو عليه، كنسيليكسيونيه وكنجيو لتحت كتبان لينا هنا ديزانستالي. هنا للاسف ما عنديش روت. يمكنلك الا كان عندك الروت وغادي كاينين لي زابليكاسيون كيديروا روت، وانما انا ما بغيتش ندير الروت حيتاش الجهاز باقي جديد وما بغيتش نخسر الصلاحيه ديالو. اذا التطبيق الرابع غادي يكون هو اللي كيعطيك خلفيات رائعه بالاتش دي. هنا انت كتختار بولي، جيو، لين، ستريب، باترن، سبيس، بلور، وكاين هنا جيستيك. مثلا كنضغطوا على جيستيك كنختاروا حنا اللي بغينا. ماشي كاينين خلفيات رائعه. مثلا غادي نختار انا باتمان. كنتسناو تيليشارجا، كتضغط على هاد بليس اللي كاين هنا وكدير ابلي. كتسنى شويه كدير دون وكتخرج هنا كما شفتوا الخلفيه رائعه. كما كتشوف هنا خلفيه رائعه. كما شفتوا كاين بزاف ديال الخلفيات. يقدم بزاف ديال الخلفيات متنوعين بحال ديك ديال سوبرمان واعره بزاف. انت على حسب شنو كيعجبك. اذا هذا هو التطبيق الرابع. ارجو ان يكون قد اعجبكم. التطبيق الخامس غادي يكون هو الامبير. فهاد امبير خاصك نبرونشي الشارجر باش يعطيوني كيما شتي كابل كونيكتي. كتبرونشي الشارجر وكي يشوف شحال كيعطيك داك الشارجر. ماشي كتسنى شويه ديال الوقت. انا كيما شفتوا هنا 160 والماكس 160 في المين و 160 في الماكس، يعني كيبقى يتزاد كينقص على حسب الطاقه اللي كتوفرها المنزل ديالك. كيفاش التطبيق سهل باش تعرف واش الشاحن ديالك كيعطيك بصح قوه اللي تقدر تشارجيه بسرعه ولا قوه اللي ما غاديش تشارجيه الا على مده معلومه. هنا التطبيق السادس والاخير غادي يكون عباره عن لعبه مسليه. كتفتح اللعبه بالمناسبة على بوني الفيديو قناتي هيثم أركوبي وننشر بعض الفيديوهات السابقة. تضغط على تتحكم بها بأصبعك. مثلا تلمس يمكنك أن تزيد بها إلى الأمام وإذا حائط سوف تموت. إذن هنا تلعب
كأنني أصور، فهي بعض الشيء حيت تكون ثقيلة ماشي. بالمناسبة فهي مسلية وغير مملة. إذا أتمنى أن يكون لا تنسوا الضغط على الاشتراك وجيم للفيديو. السلام، هيثم العقوبي.